Bien, salam alaikum, on continue. Alors, nous avons la feuille somme. Alors, la feuille somme, nous avons maintenant copier le tableau journal et puis de trier le tableau par catégorie. Et on a la fonction, les fonctions de SOTOTO pour calculer la somme des montants par catégorie. Alors, tout d'abord, on va copier le tableau journal. Le tableau journal, on va le sélectionner par son nom. Alors là, le tableau journal est sélectionné. Vous voyez l'utilité de la nomination du tableau. Alors, CTRL C pour copier. Et puis là, CTRL V pour coller. Alors le tableau est maintenant collé, donc on va trier le tableau par catégorie. علاش غادي نتريو par catégorie؟ لأن نلاحظوا شنو اللي مطلوب منا نكالكولو la somme des montants par catégorie en utilisant la technique des SOTOTO. Alors la technique des SOTOTO nécessite أن le tableau خصو يكون متريي مرتب ordre croissant تختاروا اللي بغيتو، mais il faut le trier par quoi؟ par catégorie. لأن بغينا نديرو la somme ديال les montants par catégorie، بمعنى يعطينا لي كاتيجوري فيديل وتحت منهم يعطينا التوتال، اي بوي لي كاتيجوري باساجير تحت منهم التوتال. دونك خص الطابلو ديالنا يكون مرتب. الا ما كانش طابلو مرتب، لي سوتوتو لي ريزولتا ديال لي سوتوتو ما غتكون عنده حتى شي اهميه. وغتلاحظوا انا غنديرو لي سوتوتو بلا ما نرتبو الطابلو par catégorie. Alors pour effectuer la somme des montants par catégorie en utilisant les sous-totaux، لاحظوا غنديرو العمليه بلا ما نرتبو الطابلو. نمشيو لدوني، هنا عندنا سو توتال، كنختارو هنايا à chaque changement de بغينا نديرو la somme des montants par catégorie. donc à chaque changement de catégorie تنختارو دو catégorie. utiliser la fonction somme لأن بغينا نديرو la somme ديالاش la somme sur les montants. تنكوشيو لا كاز montant. اوكي، لاحظوا effectivement كيعطيني ها هو التوتال ديال الباساجي، مي التوتال ديال فيديل، مي التوتال ديال الباساجي، توتال فيديل، توتال باساجي. وقت ما لقى اشاك شونجمون، لاحظوا اشاك شونجمون ملي كيبغي يدوز من باساجي الفيديل كيعطيني توتال، ملي كيبغي يدوز من الفيديل الباساجي كيعطيني توتال. مي هنا باردون، هاد لي سوتوتو ما عندهم حتى شي اهميه، ما نستافدوا والو من هاد لي سوتوتو اللي عطينا هنا، لان الطابلو ديالنا ما مرتبش. والعمليه ديال السوتوتو كتعتمد على لو شونجمون دو كاتيجوري. اشاك فوا كيدوز من اون كاتيجوري لأون اوتر كيعطيني un bilan. Alors là, il faut refaire les sous-totaux. Alors on gère le sous-total, on va supprimer tout. باش يرجع لي الطابلو كي كان. عاد avant d'utiliser les sous-totaux, avant de passer au sous-total, il faut trier le tableau. Alors vous pouvez trier le tableau من هنا، تمشيو لدوني trier، وممكن دوزو لو تري من هنا في accueil. هنا كاينه trier et filtrer، هي tri personnalisé. Ben sinon تمشيو لدوني trier. هنا غادي نختاروا trier par âge، trier par catégorie. de A jusqu'à Z غادي نديرو catégorie يعني بس وغادي نتريو par catégorie. غيعطيني هنا لي كاتيجوري فيديل باساجي. cette fois-ci لاحظوا ملي غنديرو السو توتال نفس الطريقه. à chaque changement de catégorie utiliser la fonction somme sur les montants. changement de catégorie يعني قبل ما يدوز من لا كاتيجوري فيديل لا كاتيجوري باساجي، هنا غيزيدني اون لين وغيعطيني اون سانتيز اللي هي عباره عن لا سوم دي مونطون. اوكي، الوغ هنا تعطيني توتال فيديل، وتحت توتال فيديل غادي يعطي توتال باس، وتحت باساجي يعطيني توتال باساجي. الوغ لاحظوا هنا الاهميه ديال السو توتال ملي تيكون ان طابلو تخي. بيان، الوغ تلاحظوا في السو ملي كنديروا السو توتال كيتزاد ليا هنايا واحد لا كولون ولا 3 كولون كيتزادوا ديال ما يسمى بلو بلون دو دوكيمون. هاد لو بلون دو دوكيمون سولون شحال عندنا ديال لي شونجمون. مثلا هنا عندنا فيديل كيعطينا هنا التوتال ديال فيديل، كاين واحد لو موان كيبان هنا قدام توتال باساجي، كاين واحد لو موان كيبان هنا. الا كليكينا على لو موان راه بحال شكل اربوريسونس. لو موان بيرمي دو ريدوير لو طابلو اي لو بلوس بيرمي دو ديفلوبي لو طابلو. بمعنى الا بغينا نشوفوا اونيكمون لي توتو on peut utiliser هنايا le bouton 2. le bouton 2 ça veut dire اعطيني غير لي سو توتو بلا ما تعطيني لي ديتاي. هنا 1 ça veut dire اعطيني لو توتال جلوبال ديال الطابلو تي ماسكي لي زوتر اللي لاحظوا هنا لي لين سون ماسكي. الا قلت ليه 2 غادي يعطيني اونيكمون لي توتو، يعني توتال فيديل، توتال باساجي، توتال جينيرال، يعني هكا. الا قلت ليه 3 تعطيني لو ديتاي، سي توتال ديال فيديل ولي ديتاي ديالو، وتوتال ديال باساجي ولي ديتاي ديالو. الا بغيت نشوف غير التوتال ديال فيديل بلا ما نشوف لي ديتاي ديالو غنكليك على هاد البوطون هنا، كنغيدويزي لا بارتي ديتاي وتنخلي اونيكمون لا لين اللي فيها التوتال هي اللي تبان. هاد لي ديتاي هادو ديال الباساجي اللي بغيت ما نماسكيهم، يكفي انني نكليك على هاد البوطون هذا كيتماسكاو، كتبقى لي غير توتال باساجي، توتال فيديل اكسترا. هنا السو توتال كتكون عنده واحد الاهميه نسبيا، يعني كنعرف كل كاتيجوري شحال لا سوم دي مونطون ديالها. هنا
وهنا اكسيتيرا افيك هاد لو بلو هذا كيساعدك بور ريدوير لا طاي ديال الطابلو باش ما تبقاش تهبط وتطلع في الطابلو. بامكانك تشوف لي طوطو اون كليكون سور 2، بامكانك تشوف توتال جلوبال اون كليكون سور 1، بامكانك ترجع للديتاي اون كليكون سور 3. بور سوبريمي السو توتال كترجعوا للدوني السو توتال وكتقولوا ليه سوبريمي تو، كيحيد كيرجع الطابلو عادي ستوندار كي كان. Ben sinon, on a sur total, etc. À chaque changement de catégorie, utilisez la fonction somme sur les montants. OK. Bien. Maintenant, dans la feuille moyen, presque c'est la même chose. On va copier encore une fois la table journal. Donc, je vais sélectionner une table journal. CTRL-C pour copier. On va rejoindre le moyen. On va dire CTRL-V pour coller. Trier le tableau par client. Cette fois-ci, ce qu'on va calculer, c'est la moyenne des montants par client. Donc, par client. On va trier le tableau par client. Donc on va trier d'abord le tableau par client. Donc trier le tableau par client. Et puis, ce total, on va, à chaque changement du client, on va utiliser la fonction moyenne sur les montants. Allez, la moyenne du client 1, la moyenne du client 2, la moyenne du client 3, la moyenne du client 4. Chaque client a la moyenne du montant d'IL. ولا même chose لاحظوا هنا لو بلان الا درنا جوج كيعطيني لي لي توتال دونك لي توتو باردون ديال شاك كليون، الا درت 1 غيعطيني توتال جلوبال، الا درت 3 غيعطيني لي ديتاي. بغيت نماسكي لي ديتاي ديال كليون 1 تنماسكيهم، بغيت نماسكي لي ديتاي ديال كليون 2، بغيت نماسكي لي ديتاي ديال كليون 3 اكسترا. شاك توتال كيعطيني واحد لو بوين، واحد لو بوطون قدامه بور ماسكي لي ليني ونخلي فقط التوتال هو اللي يبان ديال اي واحد بغيت نشوف التفاصيل ديال منين جات هاد الموين ديال كليون 3 كنكليكي على بلس ديالو كيديفلوبي كيعطيني لي ديال اللي فيهم كليون 3 enregistré. Bien. Maintenant les graphiques. Alors graphique اللي مطلوب هنا en utilisant la fonction SOMSI. Avant de tracer le graphique, مطلوب هنا en utilisant une autre fonction SOMSI sur le tableau journal, calculer la somme des montants par client. Alors, بغينا هنا la somme ديال les montants ديال client 1, la somme des montants ديال client 2, la somme des montants ديال client 3. يعني au niveau ديال الطابلو جورنال هنا عندي les montants وعندي les clients. Alors بغيت l'excel automatiquement يدير لي هنا une somme ديال les montants ديال uniquement ديال client 1 ديال هذا، وهنا la somme des montants uniquement ديال client 2. Bon, les sous-totaux كيعطيوني la somme c'est vrai mais sur place. Les sous-totaux كيعطيوني la somme sur فوسط الطابلو. الوغ انا بغيت لا سوم دي مونطون نكالكوليهم هنا بلا ما نجيب معايا لي دوني كاملين. الوغ يا اون فونكسيون كي بو فير سو ترافاي لا هي لا فونكسيون somme.si. الوغ بور utiliser cette fonction on va cette fois-ci utiliser l'assistant des fonctions, insérer une fonction. نكليكو هنا في هاد لاكاز ونمشيو لانسيري اون فونكسيون. هنا غادي نديرو بارفوا هنا كيعطيكم لي ديرنيير يوتيليزي، قلبوا في هاد لي فونكسيون لي ديرنيير فونكسيون يوتيليزي اون جينيرال تيكون اون ديزين دو فونكسيون 10 ديال لي فونكسيون اللي الاخرين اللي تستعملوا. وي الا قلبوا الا فيهم لا فونكسيون سومسي وي الا يعني الا فتت تستعملات غادي تلقاو هنا. ما لقيتوهاش هنا دونك ممكن تمشيو ما عرفتوهاش لا فونكسيون ديالكم فاش من كاتيجوري كاينه ممكن ديروا تو كيعطيكم توت لي كاتيجوري اللي كاينين توت لي فونكسيون اللي كاينين. بور سامبليفي لا ريشيرش غتكليكيو على شي وحده هنا وتستعملوا اس. باغ اكزومبل اس او مي يكونوا متابعين غيديكم ديريكتومون للصوم. وي قلنا تعطيني توت لي فونكسيون بهذه الطريقه هذه كنكليكي على شي وحده وكندير اس او غابيد اس او كيديني ديريكتومون للصوم. وهنا كنبدا نقلب somme.si il est là somme.si. alors somme.si كتحتاج ل 3 بارامتر. pour le premier paramètre هو لا بلاج. alors اش كنقصدوا بلا بلاج هو هنا دائما تنقولوا اش بغينا نحسبوا لا سوم دي مونطون بار كليون ديال شاك كليون. دونك لا بلاج هي لا بلاج فين كاينين لي كليون. مي تو دابور تنقول فين منين غنجيب لي دوني غنجيبهم من الطابلو جورنال. عندي هنا ها لي كليون ها لي ديوري ها لي مونطون. دونك لا بلاج هي لا بلاج دي كليون هي هاد لا كولون هادي اللي فيها لي كليون كلهم. هادي لا بلاج لا بلاج كليون هي لا بلاج اللي فيها لي كليون. الوغ هنا كنت هضرت لكم قبيله في لا بروميير فوي جو بونس ولا في لا فوي وي في لا بروميير جو بونس في لا دوزيام فوي على لا نوميناسيون دي كولون. الوغ هنا فين غيجي الدور ديال لا نوميناسيون دي كولون. هنا في هاد لا كولون هادي في هاد لا سيلول انا محتاج لهاد لا كولون هادي اللي فيها لي كليون. بغيت محتاج ندير فيها اون ريشيرش
ومحتاج لهاد لا كولون اللي فيها لي مونطون باش ندير فيها لا سوم. alors je vais réduire le ruban باش يفيدي لنا ليسباس في لوفيس 2010 pour réduire هاد لو ريبون. هاد لو ريبون هذا باش يبقى لنا ليسباس كبير تنكليكيو على هاد البوطون هذا. alors قلنا وإلا بغينا يتشوف انك تكليكي على اكوي تيبان على انسيرسيون كيبان مي اون فوا نرجع على في كيتماسكا لو ريبون باش يبقى يخلي لي شويه ليسباس دو ترافاي شويه كبير. alors قلنا انا محتاج لهاد لا كولون هادي محتاج نقول لها لي كليون فين كاينين وها لي مونطون فين كاينين لان لا فونكسيون دابا نديرو لا فونكسيون بعدا باش تعرفوا كيفاش كتخدم. نورمالمون كنديرو في لا بلاج لا سوم دونك انا ندير لي ديرنيير utiliser لا فونكسيون سوم سي. لا بلاج هي au niveau ديال الطابلو جورنال اللي هو هنا غنسيليكسيوني تو لي كليون هادو ها لا بلاج. في لا بلاج تنسيليكسيوني لا زون اللي فيها لي كليون كلهم بغض النظر على من كنحسب تنسيليكسيوني لي كليون كلهم. لو كريتير هنا جو بوز لا كيستيون هاد لو مونطون اللي كنحسب هنا ديال من ديال لو كليون 1 ديال هذا دونك تنكليك هذا هو الكريتير يعني لو كريتير اللي خصو يعتمد عليه باش يجمع لو مونطون اللي هنا هو هذا الشيء اللي مكتوب هنا كليون 1. دونك لو نو ديال الكليون اللي غيقلب عليه في هاد لا بلاج هادي في هاد لا بلاج هادي غيقلب على الكليون 1 فين ما لقى دونك الكليون هو الكريتير فين ما لقى الكليون 1 خص يدير اون سوم لا سوم ديالاش تنرجع لنا لا سوم ديال لي مونطون. دونك لاحظوا لا بلاج هي دوني ا 2 ا 31 يعني في لا فوي دوني من 2 حتى ل 31 هذه لا بلاج فين كاينين لي كليون عقلوا واش بينا نديرو بينا نحسبوا لا سوم دي مونطون باغ كليون. دونك لا بلاج هي فين كاينين لي كليون كلهم هما هادو. لو كريتير هو هنا في هاد لا كاز هادي اكتويال المحاليه لمن تنحسب كنحسب لو كليون 1 دونك لو كريتير هو كليون 1. اش غنحسب لهاد لو كليون 1 غنحسب ليه لا سوم ديالاش ديال هاد الشيء اللي كاين هنا ديال لي مونطون كلهم تنعزل لنا لي مونطون كلهم. ليكسيل هو غيتكلف بالفرز ديال لي مونطون خاصين بالكليون 1. حنا كنعطيوه لا بلاج كلها يعني لي ستيلو كلهم فين كاين لي كليون ولي ستيلو كلهم فين كاين لي مونطون وليكسيل هو اللي غيبدا يقلب على لي مونطون اللي كيناسبوا الكليون 1 وكيدير لا سوم ديالهم. قال لي 3500 درهم. جو في فاليدي جو في ريكوبي لا فورمول. لا ريكوبي غادي تكونوا عارفينها. بور ريكوبي اون فورمول تنكليكي تندير كليكي غليسي او لا تنديرو دوبل كليك هذه هي ريكوبي لا فورمول. مي لاحظوا هنا كاينه بتيت كاستروف اون بتيت كاتاستروف. الوغ اون توت بتيت كاتاستروف باردون هنا لا توتال دونك خصني نغليسيه اونيكمون حتى هنا. الوغ بور تيستي هاد لو ريزولتا واش باش نتاكد واش هاد لو ريزولتا اللي عطاني هنا صحيح ولا لا غندير هنا اون سوم غندير هنا واحد لا سوم ديال هاد لي مونطون هادو. الوغ باش ندير لا سوم يا بليزيور فاسون سوا تسيليكسيونيو هادو وكتجيو الاكوي تكليكيو على سيغما هادي سوم اوتوماتيك تيعطيك ديريكتومون لا سوم ديال لا كولون سوا نكليكي هنا وكنجي الاكوي هاد لو بوطون هذا تنكليكي تيسيليكسيوني تعطيك لابلاج تيقول لك راه غنجمع هاد لي مونطون هادو وكنفاليدي كيعطيني لو ريزولتا. الوغ لا سوم ديال هادو هي 61180. غادي نرجع لا فوي سوم هنا قبيله جمعنا لا سوم. الوغ التوتال جلوبال ديال الطابلو هذا هو 62180. هنا خرجت لي 61180. كاين دي دوني ناقصين كاين شي حاجه ماشي هي هذيك كاين شي حاجه هنا ماشي هي هذيك. الوغ باش نعرفوا اشنا هي الحاجه اللي ماشي هي هذيك هنا لاحظوا معايا. الوغ لاحظوا معايا هنا ما نكليكي دو فوا باش تبان لكم لا فورمول. ها هي هنا لا سوم لي دوني فين كاينين يعني لي كليون. هنا تنقولوا على كليون لي كليون كاينين اونتر ا 2 et a 31. لي مونطون كاينين من 2 حتى ل 31 بان سينو ممكن نستعملو اف اكس سي بوكو ميو. هنا لا بلاج اللي فيها لي كليون كاين من 2 حتى ل 31 يعني من هنا حتى لهنا صحيح. لو كريتير هو الكليون 1 صحيح. لا سوم بلاج لا سوم ديالاش ديال داكشي اللي كاين من اف 2 حتى اف 31 صحيحه. اوكي الا دزت ديال الكليون 2 لاحظوا غنكليكي هنا وندير اف اكس باش نشوف اشنا هي ليكسبرسيون اللي غيعتمد عليها. لاحظوا لي دوني كيبدا من ا 3 وكيمشي حتى ل 32 كيبدا من هنا وكيمشي لهنا حتى لهنا كيديكالي لا بلاج بون سيلول او هنا. لاحظوا ما خداش بعين الاعتبار هذه وفي لي مونطون نفس الشيء ما خداش بعين الاعتبار هذا المونطون هذا. لاحظوا الكارثه فين غتوقع هو مثلا ملي غنوصلوا باغ اكزومبل لكليون 6. لاحظوا الكليون 6 كيبدا ليه الحساب
من A7 يعني كيبدا من هنا، من A7 من هنا كيبدا وكينزل حتى ل A36. الو لاحظوا هنا ملي كيبدا في A7، ملي كيبدا في هذا A7 كيبدا من هنا. دونك لاحظوا لا بلاج هو بداها من A7 شتو A7 حتى ل A36 من هنا ونزل حتى ل 36. الو الى اليميني هاد لي 4 1 2 3 4 5 ديال لي ليني ما خداوش بعين الاعتبار، وهادو لاحظوا راه فيهم كليون 6 دو فوا، كاين كليون 6 هنا وكاين كليون 6 هنا، وبالتالي ما خداش بعين الاعتبار هاد المونطون اللي كاين هنا وهاد المونطون اللي كاين هنا. دونك سو كيفي لو ريزولتا هذا 10080 خاطئ، لان ناقصين دو سيلول ما تحسبوش، ما تحسبتش هادي وما تحسبتش هادي. دونك ناقصه 800 على الاقل 840 درهم ناقصه هنا. دونك نورمالمون خص يعطيني هنا 1800 10820 خص يعطيني هنا 10920 عطاني هنا 10080 لان كاينين دي دوني ناقصين. منين جا هادشي هذا؟ من ما يسمى بلا لوجيك غولاتيف ديال ليكسيل. لا لوجيك غولاتيف ديال ليكسيل تتقول انه ملي كنكتبوا اون فورمول هنا، هاد لي ريفيرونس اللي استعملنا في هادي لي ريفيرونس اللي استعملنا هنا سو سون دي ريفيرونس غولاتيف، سيتادير 2.31 غولاتيفمون يعني ليكسيل اش كيقول ان هاد لي ريفيرونس اللي تستعملوا هنا سي غولاتيف ا سيت بوزيسيون. بمعنى كونط اون فا ريكوبي لا فورمول فير لو با اوتوماتيكمون ليكسيل كيستعمل لا لوجيك ديالو غولاتيف، يعني المنطق النسبي ديالو كيقول بان هاد لا فورمول الي فالابل اونتر 2.31 في هاد لا بوزيسيون، مي ملي غادي ينزل لهاد لا بوزيسيون اوتوماتيكمون هو غيبدل هاد جوج ب3 وغيبدل 31 ب 32. هنا اف 2 غياخذ اف 3 اف 31 غياخذ اف 32 غادي هكا. سي لا لوجيك ديال ليكسيل، هادي لا لوجيك ديال ليكسيل. هاد لا لوجيك هذا خدمنا به قبيله هنا ملي درنا هنا لا غوكوبي، خدمنا به ملي درنا هنا لا غوكوبي قلنا ليه دابا هنا بي 2 فوا اف فوا او 2 ملي بغينا نحسبوا هاد المونطون قلنا ليه هاد لو مونطون هذا ايكال بي 2 يعني هادي فوا او 2. مزيان ملي غنغوكوبيو لا فورمول اوتوماتيكمون واش كيدير ليكسيل كياخذ بعين الاعتبار لي ريفيرونس. بمعنى اش؟ بمعنى هنا ما غياخذش تيبدل، حنا انطلقنا هنا من بي 2 حيت حنا علاش درنا هنا بي 2 و 2 فوا 2 نسبة لا ليني 2 واش كنا بي لا غولاتيفيتي النسبيه. استعملنا هنا لي ريفيرونس بي 2 فوا او 2 حيت حنا في لا ليني 2. alors automatiquement quand on va recopier la formule vers le bas Excel كيجتهد هذه اللي فيها بي 2 فوا او 2 كتحول لبي 3 او 3 من بعد غتحول لبي 4. خدوا معايا البال هنا من بعد غتحول لبي 4 فوا او 4 بي 5 فوا او 5. لاحظوا دائما هنا بي 6 فوا او 6 بي 7 سي لا لوجيك غولاتيف. هنا هاد لا لوجيك هذه خدامه لينا مزيان داكشي اللي بغينا اكزاكتومون نفس الشيء هنا داكشي اللي بغينا. مي هنا هاد لا لوجيك هذه ديال ليكسيل ما خداماش لينا هنا لا لوجيك غولاتيف ديال ليكسيل اللي كيدير ليكسيل هنا غادي تعطيني دي ريزولتا فالسيفي. alors qu'est-ce qu'il faut faire هنا avant de recopier la formule vers le bas هاد لا فورمول هذه avant de la recopier vers le bas كان علينا هاد اللي نقولوا ليكسيل بانه ما تطبقش لا غولاتيفيتي هنا. خلي هادو يعني نطلبوا ليكسيل انه ما يستعملش لي ريفيرونس غولاتيف، ما يستعمل بلوتو لي ريفيرونس ابسولو. بمعنى ملي نروكوبي لا فورمول فير لو با ما يغيرش هاد جوج وما يغيرش هاد 31 بقى دائما جوج 31 جوج 31 جوج 31 جوج 31. الوغ كيس كيل فو فير كان علينا نسيليكسيوني هادي ونبركو على اف 4 في الكلافي. لاحظوا ملي كنبركو على اف 4 في الكلافي كيتزاد واحد لو كاركتير دولار قدام ا دولار قدام 2. هاد الدولار كيعني فيكسي ا فيكسي 2 يعني ملي غنكوبي لا فورمول سواء فيغ لو با او لا فيغ لا دروات غتبقى دائما A2 A2 A31 A2 A31 A30. ملي كنبرك على F4 اون دوزيام فوا لاحظوا كيحيدوا لحظه كيخلي حدا 2. بمعنى فيكسي 2 فيكسي 31 مي A ممكن تغير. امتى غتغير A؟ الى غوكوبيت هاد لا فورمول هادي فيغ لا دروات هكا A غتولي بي مي تتبقى دائما 2 A غتولي بي A غتولي سي دي او اكسيتيرا. مي حنا بويسك اون فا ريكوبي لا فورمول فيغ لو با ما غيطرحش لنا مشكل ديال ا دائما غنبقاو في ا لان غنكوبي لا فورمول فيرتيكالمون. دونك اللي عندنا فيها مشكل حنا في 2 وفي 31 ما خصهاش تغير. دونك هاد لا غولاتيفيتي عندنا حنا فيها مشكل في 2 و 31. دونك بامكاننا نخليو ا ليبر. الا بركنا على اف 4 اون تخوازيام فوا كيخلي دولار حدا ا و 2 ما فيهاش. دونك هنا ا اللي غتفيكسا جوج غتغير. الا بركنا على اف 4 كاتريام فوا كيرجع كي كان. دونك بالنسبه للحاله ديالنا هادي فالابل يفيكسي ا ويفيكسي 2 يفيكسي ا ويفيكسي 31 مزيان بالنسبه لنا حنا مزيانه حيت عندنا حنا مشكل في 2 و 31 مي ا في جميع الحالات راه غتبقى فيكس سواء حنا درنا ليه دولار ولا ما درناش ليه دولار غتبقى فيكس. او لا هاد الحاله هادي هي ليديال انه قلنا ليه
فيكسي جوج وفيكسي 31 ما تغيرهمش. idem pour les montants F4 deux fois باش يقول لي F دولار 2 F دولار 31. هنا لو ريزولتا بالنسبه لو كليون 1 غيكون لو ميم لانه اصلا ما فيهش مشكل هو، مي بلوتو بالنسبه لي زوتر كليون هنا غيتغير لو ريزولتا. غادي تلاحظوا بانه او نيفو ديال لو كليون 6 عطانا 10920 يعني خدا بعين الاعتبار. الا مشينا نشوفوا اش دار دائما 2 31 ردوا البال دائما 2 31 2 31 2 31 بور لو ريست ديال لي كليون. هنا سي لو بروبليم اللي كيتطرح ملي كنستعملوا لي ريفيرونس ريلاتيف ملي كنغوكوبي الفورمول هذوك لي ريفيرونس ريلاتيف كيتغيروا اوتوماتيكمون. سي لا لوجيك ديال ليكسل. مي هي اون فاسون الا بغينا اوتوماتيكمون عوض ما نقول ليه انا استعمل لي ريفيرونس ابسولي، الا بغيت ليكسل اوتوماتيكمون ياخذ لي ريفيرونس ابسولي. الوغ كاينه اون اوتر سوليسيون هو انه افون دو باسي او كالكول ديال لا سوم دي مونطون ترجع لا فوي جورنال تنسيليكسيوني الطابلو كامل وغنقول ليه انايا هاد لا كولون نسميها كليون وهاد لا كولون نسميها مونطون هادي نسميها بري. يعني ملي نقول ليه كليون يعرف بان من جوج حتى ل 31، ملي نقول ليه مونطون يعرف بانه راه من جوج حتى ل 31. يعني بمعنى غنسمي لي كولون. الوغ بوغ نومي لي كولون كتسيليكسيوني الطابلو كامل وكتمشيو للفورمول. هنا كاين دوبوي لا سيليكسيون بمعنى اش؟ بمعنى غادي تختار لي النون ديال لي كولون من لا سيليكسيون. غادي يقول لي واش بغيتيني نستعمل لي النون اسو دو لا ليني دو هو او لا دو لا كولون دو غوش. انا غنقول ليه دو لا ليني دو هو بمعنى سمي لي كولون شاك كولون سميها بليتيكيت اللي الفوقاني. هادي غادي غتسمى كليون من جوج حتى ل 31 غتسمى كليون. جو في فاليدي. الوغ لاحظوا هنايا الا جينا لهاد لا زون ديال لي نون غادي نلاحظوا تزادوا عندنا لي زيتيكيت. لاحظوا الا كليكيت على كليون تيسيليكسيوني لي كليون من جوج حتى ل 31. الا اختاريت مونطون كيسيليكسيوني لي مونطون من جوج حتى ل 31. ديما فين ما مشيت في اي فوي يعني في هاد لا فوي غرافيك انا في لا فوي غرافيك الا جيت هنا نسيليكسيوني كليون غيشد من جوج حتى ل 31. الا توجور في لا فوي غرافيك الا انا اختاريت مونطون غادي يسيليكسيوني ليا من جوج حتى ل 31 في لي مونطون. مزيان هادشي اللي بغينا. الوغ هنا اش غادي نقول له باش نستعملوا حنا هاد لي نون في ليكسبرسيون ديالنا لا ميم شوز غنديروا اف اكس بون نختاروا السوم سيت في لا بلاج سوا نمشي نسيليكسيوني لي كليون هكا هو غيطلع لي اوتوماتيكمون كليون شتوها. وهنا كليون 1 وهنا نمشي نسيليكسيوني لي مونطون اوتوماتيكمون غادي يكتب لي مونطون كليون مونطون. Soit je vais annuler, je vais refaire le calcul. Somme si toujours. هنا ما غنسيليكسيوني ما غنمشيش نسيليكسيوني غادي تستعملوا واحد لو راكورسي F3. تبركوا على F3 في الكلافي تكليكوا بيان سور هنا وتبركوا على F3 في الكلافي. هنا غيعطيكم لي نون اللي عندهم موجودين في لا كوليكسيون ديال لي نون. هنا غنختار كليون دوبل كليك ولا سامبل كليك. الكريتير سي توجور كليون 1. لا سومبلاج غندير F3 وغنقول ليه مونطون. اوكي كنجيب لا زون كليون ولا زون مونطون ولو كريتير سي توجور بي 5. جو في ريكوبيي هنا جو في ريكوبيي لا فورمول اي لو ريزولتا اي كوريكت. لاحظوا هنا فين ما كليكينا لاحظوا هنا او نيفو ديال سي توجور كليون مع المونطون اي وحده فيهم في هادو اوتوماتيكمون توجور دائما كليون مونطون كليون مونطون. لاحظوا هنا لاحظوا معايا ليكسبرسيون هنا سي توجور كليون مونطون كليون مونطون كليون مونطون اللي كيتبدل هو الكريتير بيان سي نورمال. هنا كان كيحسب بالنسبه للكليون 1 كنحسب بالنسبه للكليون اكسيتيرا. هنا بغينا ان غرافيك سو فورم ديستروغرام ديال هاد لي دوني هادو. غادي نسيليكسيونيو لي كليون مع لي مونطون ديالهم هكا لي كليون مع لي مونطون ديالهم وكنمشيو لانسيرسيون. هنا كاين غرافيك تاخذوا الغرافيك اللي بغيتو. الوغ مطلوب منا هنا ان هيستوغرام يعني كولون. دونك ممكن تختاروا دو ديمونسيون ولا 3 ديمونسيون بحال هكا اللي بغيتو. تعطينا الغرافيك اون 3 ديمونسيون. نغليسي باش نغليسي تنكليكو في هذا الكادر ديالو هكا بور لو غليسي نحطو فين ما بغيت. هنا جو بو لاغروندير جو بو لو ريدوير من هاد لي بوينتي. لاحظوا لي بوينتي تيكونوا هنا وتيكونوا هنا. دونك نحط تعطيني دوبل فلاش وتنصغر لا طاي ديالو ولا نكبرها سولون لو بوزوان. هاد لا سيري هادي بور لانستون معنا لان باين ليا لي كليون 1 كليون 2 كل واحد باين. دونك هاد لا سيري هادي نقدر نستغني عليها نكليك عليها ونسوبريميها باش يبقى ليا الغرافيك شاد المساحه. Alors le graphique, il y a plusieurs techniques de mise en forme du graphique. Donc ملي كتكليكو على graphique ممكن تمشيو للغرافيك هنا ممكن تختاروا الشكل اللي بغيتو. كاين اشكال هنا ممكن تختاروا اللي بغيتو في لي غرافيك ديالكم بحال هكا اكسيتيرا. il y a d'autres fonctions ممكن تشوفوهم مي غنشوفوهم في نوتر اكتيفيتي ان شاء الله بالنسبه لي غرافيك. هنا لا سوم دو كوا لا سوم
des montants par catégorie. La somme des montants par catégorie, donc la somme des montants par catégorie, toujours somme ci. هنا غندير F3. Donc la plage c'est catégorie. Le critère هنا تنحسب الفيديل دونك غنكليك على هاد لا كازا دي باش فيديل. La somme ديالاش la somme des montants. غنبرك على F3 وغندير la somme des montants. OK. هنا عندي la somme des montants ديال فيديل. هنا عندي ديال هذا. غندير التوتال غنسيليكسيوني هاد لي دو هكا وغنكليك على سيكو باش يعطيني توتال 62180 بحالها بحال هادي. Maintenant le graphique en cylindre, on sélectionne les catégories بجوج مع les montants ديالهم وكنمشيو للانسيرسيون. cylindre هنا نختاروا مثلا هذا السيلندر هذا يعطينا الجرافيك sous forme de cylindre. je l'insère هنا في هاد لاكاز هادي. بون نحيد ليه السيري بويسك حنا بالنسبه لينا الامور باينه. فوالا ممكن تختاروا ليه حتى هو شي ميزوفورم اللي بغيتو من هادو الى اخره. بيان هذا بالنسبه دونك لانسيرسيون دي غرافيك. الوغ لي غرافيك ممكن تغيروا اللي بغيتو في الغرافيك، يعني تكليكيو على لاغيغ بلون ديال الغرافيك ديالكم. هذا لاغيغ بلون هذا دوبل كليك تعطيكم لا ميزون فورم ديالها ولا الفورما ديال البانو. ممكن تختاروا مثلا au niveau ديال لو رومبليساج تختاروا اون كولور دو رومبليساج. ممكن تختاروا اون كولور ديغرادي كولور ديغرادي باغ اكزومبل تختاروا ان ديغرادي كيما بغيتو. ممكن تختاروا ان ديغرادي بحال هكا تعطيكم ان ديغرادي بحال هكا. هادو لي بار كليكيو دو فوا تيسيليكسيوني لكم اون سول بار. شفتوها الا كليكيتو كتسيليكسيوني لي بار كلهم. ممكن ديك الساعات ممكن تغيروا لو رومبليساج ديروا شي كولور دو رومبليساج اللي بغيتو الى اخره. دونك ممكن تغيروا لو رومبليساج ديال هاد لي بار هادو. بغيتو تغيروا غير لو رومبليساج ديال وحده فيهم كتكليكيو عليها دو فوا هاي هكا كتسيليكسيوني بوحده. غنكليك على هادي هاي كليك على هادي كليك على هادي كليك على هادي كليك على هادي كليك على هادي. كليك على برا ترجع على سيليكسيون عاديه، يعني كليكي كيسيليكسيونيهم كاملين. بغيتو تسيليكسيون غير هادي عاودي كليك على اون دوزيام فوا كتبقى بوحده سيليكسيوني. ممكن هي دير لها شي رومبليساج اخر. جي في انجستري. alors باش ما نطولوش غادي نقطع ونعاودو نكونتينيو في نوتر فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.